الله اكبر، باع الكاريزما. شنو هالكاريزما؟ هاي بالسويد. هاي بالسويد كان عندي عمل اخراجي، كان فيلم قصير. هنا الوسامه ماخذه راحتها تموت بالله الوسامه، يعني بذاك الوقت صلوات على محمد. هو نفس ال character هذا اشتغلت به مسلسل اعلان حاله حب، اخراج الرائع حسن حسني، كتابه حبيبنا استاذ احمد هاتف. هنا انت عباك مو حسن هاتف. ها؟ هنا انا تخيل ايش قد عمري؟ ايش قد؟ 39 سنة. صلوات على محمد. مو ديك خشب، ارجع كل الخشب بالله العظيم. شنو ديك خشب؟ تحكي صدق؟ والله ارجع كله بالله. اي بالله. لك حبيبي اموت عليك والله، لك تخبل والله. شوف والله، شوف لو احنا اهل، يعني اهل قبل مهنيين الموجودين الحقيقيين ما يفوتوني هيك، ما يفوتوني هيك. واحد عنده كاريزما بالنكته، فدوى حتى النكتة بها كاريزما. شوف ايش قد حلو. اعطيني اسمك الثلاث خل احول لك فلوس. والله العظيم. لا لا ابو صالح حسن مال 39 سنة. هاي هنا مال واحد تدري شنو؟ ها مال واحد يوقف برك المدرسة مال بنات مدارس. حتى ذا اللي بلحق 22 شلون انا كنت اوقف الله وكيلك. بعدين من صارت بلوكه بيها والركبة وهاي ظليت كله ويشات وكله على التانجو.